السلام عليكم، صباح الخير، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا لاباس وان شاء الله تكونوا مهنيين وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم نصلوا ونسلموا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كيما تشوفوا البنات هنا جاتني نانا ربي يطول في عمرها. حبيت نهضر في موضوع على الناس الكبار هذو مساكن. احنا مقصرين بزاف، نهضر على نفسي انا الاولى والله. قبل ما نبداو البنات شوفوا هنا نخت اللوبيا ونخت الحمص، نوض صباح بكري قبل الصلاة نصبت اللوبيا، عن بالك بارد الحال، قلت نهار تاع لوبيا نصبت اللوبيا، ومن بعد كي رحت درت الفطور تاعي فطرت ونصبت قبل ما نروح نخدم. قلت لكم البنات نهضر على الناس الكبار هذو والله غير ما نعرفوش قيمتهم صح صح حتى النهار يروحوا. كي يكونوا صغار وبقوتهم والاخر نخافوا منهم، وهما يكبروا هما واحد اللي يعود يلتى بهم. انا مسكينه والله نهضر على نفسي انا الساعة على بالي نانا ونشتيها تعز عليا، ما نشتيش حتى واحد يقيسها، على بالي مقصرة. مثال ما نروحش ليها لدارنا، مثال نروح ندوشها ولا ما يكذبش عليكم نروح من الخدمة للدار الكلش. فهمتوا البنات، على بالي مقصرين بصح حتى يروحوا باش نعرفوا قيمتهم صح صح. فهمتوا البنات، اللي عنده عبد كبير في الدار ولا حاجة يتهلا فيه، على خاطر رانا كل ضياف، واحد لا على بالو الموت على الكبير ولا على الصغير. فهمتوا، العبد كبير بركة، على بالي نقلقوا ساعات يكبر ويقلقونا، يعودوا يغوثوا ويخرفوا. نشفى بكري جدي ربي يرحمه خرف خلاص هي لدرجة كبيرة، عاد كي يشوف روحه في المراية ما والله ما يعرف روحه. واحد الخطرة قاعدين هكا ال couloir تاعنا فيه مراية كبيرة، ونانا هذه اللي معايا دركا قاعدة واقفة وراه في ال couloir، وهو ما يعرفش نساعد، ما يعرفش المراية، يعيط يقولها هي ويقولها توميه، ها توميه، ها روحي هنا، ها روحي هنا، ويهضر في المراية ما دارش وراه يحس فيها في كاش بلاصة بعيدة ويشوف فيها يمني، يقول اجري وجري وتوميه في العرقوب، توميه في العرقوب، ما نعرف شكون هذا اللي واقف هنا. هاني نقول له بيدي السلام عليكم، هاو يرد لي بيده بصح ما يهضرش معايا. والله عاد ما يعرفش مسكين، ينوض في الليل الساعتين تاع الليل تحلالو الاغنية تاع حدا لالا، يبدا هو يديه ربي يبارك كبار، هو اصلا grande taille هو، ويديه كبار، يبدا يصرفق في الليل على الساعتين تاع الليل، وهاي حدا لالا ويغني على طول صورو والله ما كناش نقلقو منه. وكان كينوض الصباح، صباح باكري، وينوض على 4 تاع الصباح، عاد من يجي عندي انا يجي يدقدق عليا الباب الصباح، كرومه كرومه كرومه، ويخبط عليا الباب، كرومه كرومه كرومه، حليبه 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 حليبه. مسكين انا نوض نجري، على خاطر انا اصلا ما نرقدش الصباح، نوض بكري نقعد في بلاصتي برك وصاي. كي نكون عندي حاجة كنديرها ولا حاجة نديرها، كي ما يكونش عندي حاجة تلقاني مبربره في بلاصتي وقاعدة. نوض مسكين نروح ندير له الحليب كوالفني هكا، يشتي يجي عندي نوضني الصباح، يشتي الطبيخ تاعي ندير له الغرايف، نوض الصباح ندير له الزرير ولا ندير له هكا اي حاجة طمينه، المهم ندير له الحليب، ندير له مسكين ياكل. في الماكلة ندير له العيش، ندير له الشخشوخه بالفرماس، كي ما يكونش الفرماس ندير له الشخشوخه بالغرس، ندير له الربوزه هذيك. المهم متهليه في جدي مسكين، ونناتنا في زوز، عندي نانا وعندي مرت جدي معانا في الدار. كنا نقلقوا صح، يقلقنا ساعات والله، هي كيخرف مسكين، بصح ما نروحوش نطيشوه ولا نقولوا نديوه مثال لدار العجزة، ما نحتاجوش، على خاطر حنا كل راح نكبارو، وحنا كل راح ما على باليش، كل واحد واش يدير له ربي، يكون صغير العبد يكبر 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 ومن بعد يرجع صغير، عقله صغير، même جسمه بعد. خلينا من جسم نهضروا هكا مثال على العقل، يولي مسكين يخرف، يولي ملايكة لا علاقة. والله نشفى جدي مسكين، ها ودركا مسكين جدي راح ربي يرحمه، نقول إيه كون جا جدي ربي يرحمه. هنا البنات كي روحت على 12 لقيتهم خلاو لي عنقوقه. اصلا انا اللوبيا درتها بال carcasse هذاك، القحروره تاع الدجاجة وال carcasse هذاك تاع هذوك الشطوب تاع الدجاجة ولا عناقيق، عندي زوز عنقوقات ولا ثلاثة درتهم، خلاو لي عنقوقه. قلت لهم عنيقيقه عنيقيقه ماشي حتى عنقوقه، عنيقيقه خليتوها لي نتغدى بها. حنا كملت الغدا اني لابسه الاخر تاع الصلاة، قلت كملت الغدا نروح نصلي ونروح نخدم على روحي. قلت خلي برك الماعن راني غسلتهم ودرك راني نشل فيهم. غسلت الماعن هنا كملتهم، كملت الماعن الكل اللي كانوا محطوطين، سيقت الكوزينة وصافي كملتهم. وزدت جبت شوية في الماعن كانوا في الفريجيدار، كانوا شوية في الفريجيدار فيهم ساعات نخلي فيهم ماكله هكا، نقول دوك ياكلوها دوك ياكلوها، من بعد ما ياكلوهاش. وليت نحيت غسلت الماعن، نظفت الحالة ورحت نخدم. العشية كانت راح نعيط لنانا تجي عندي، قلت نجيبها شوية عندي ما عندك احنا مقصرين صراحة، راح نروح من الخدمة للدار هكا نقولوا مثلا نعيط لفلان ولا فلان ولا فلان، عندك جينا الغلبة هذيك يا ربي روح ندير الغدا برك، ندير عشاء برك بخفيف ليه ليه صاي ما عندك. قلت خلي برك نروح نشري شوية شخشوخه، شريت شخشوخه قلت ندير لها شوية مورقه. يا العبد الكبير يشتي هذو يشتي شخشوخه مورقه والعيش والفكاير هذو، قلت خلي برك ندير لها شخشوخه مورقه. عيطت لها درت لها شخشوخه مورقه، عندي شوية دجاج لحت نصبتها، هي تشتي حاجة، تشتي شخشوخه مورقه ساعة كلاتها مسكينه والله بات في حاله. قلت لكم البنات الاقل نديو دعوه مليحة يا اخي، والله الانسان راهو ضيف، ما ندراوش الموت على الكبير ولا على الصغير. بصح هذو اللي طيشوا والديهم ويحطوهم في دار العجزة، والعباد اللي يضربوا والديهم وين؟ إيه الناس عادوا يخافوا من العباد وما يخافوش من رب العباد. يا وربي قاعد يشوف، ربي قاعد يشوف. على يعني اللي يهز باباه يطيشو في دار العجزة، على واه كبرك وعلى واه رباك وولدك وتعب عليك، هزاتك في كرشها 9 شهور، باباك طول عمره ويخدم عليك ويصرف عليك، عليه باش يكبر نهار الاخر خلاص هذاك ما بقى له في حياته، نولي انا نطيش والديا ونولي نضربهم ونولي نسبهم ونولي نطيح لهم كما تدين تدان. يا خاوتي انا والديا نحطهم في عيني، انا jamais نتخيل روحي نغوث على بابا ولا يما ولا نضربهم ولا نحاوزهم ولا نديهم لدار العجزة ولا نفرط فيهم، ولا تي عباده نفرطوا في رجالهم وفي ديارهم على جالة والديهم، كي عاد ما بغاوهمش رجالتهم. والله طيشوا رجالتهم على جالة انهم يقوموا بوالديهم، كي عاد رجالتهم ما قبلوش والديهم. تي الوالدين هما هي حاجة كبيرة خلاص، والتالي ما يذكرهاش ربي في القرآن، راهي أكبر حاجة، وعقوق الوالدين راهي حاجة كبيرة خلاص، ماشي حاجة صغيرة. العباد والله عادوا يخافوا من العباد، صح عادوش يخافوا من ربي سبحانه، استغفر الله يا ربي. نتهلاو فيهم. أنا نهضر على نفسي، أنا والله نهضر على نفسي. من قالاش قلت لاختي نانا مسكينه نعودوا على الاقل، انا نهضر على روحي، قلت لها نعود كل week-end ندير لها عشاء ونجيبها عندي مسكينه تبات ليلة، واش يعني راح تضرني؟ ما ضرني ما والو. قلت لها ساعة نديها انا ساعة نديها نتيا مسكينه، والله هاي ماتت نانا الاخرى، دركا كي نتفكرها نقول نانا مسكينه ربي يرحمها، مرت جدي هذه، قلتي مسكينه ربي يرحمها، هي كون درت لها هكا وكون درت لها هكا مسكينه، كون درت لها هكا، ولقيت روحي قادرة وما درتش. علاه؟ والله غير حنا اللي نطيشوا في الحسنات. ولا درت لها حاجة مثال دوشتها وغسلت لها وكلتها وشربتها وكلش، نروح ندير لها حاجة ماشي مليحة نريح الحسنات هذوك الكل. هيا البنات ما تنساوش ديروا abonner و j'aime وتفعلوا الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.